السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وصفتنا اليوم هي سوب الخضر بدون كريمه سائله. للناس اللي ما تبغيش دير جينيرالمون تقريبا 90% كامل العائله الجزائريه ما يبغوش كيدوي لهم كريمه سائله يكرهوا حياتهم. المهم جبت لكم وصفه سهله وسريعه. جبت حوالي 4 حبات كبار تاع بصل، قطعتهم على شكل جوانح يكونوا ماشي رقاق بزاف ماشي خشان. ندير عليهم ملعقه كبيره تاع مارغرين ونديرهم يتقلاو فوق النار حتى يتكرمل هذاك البصل تاعنا كما راكم تشوفوا فيه. هذه هي سر بنه هاد لاصوب. هنا بعد ما يتكرمل البصل تاعنا ندير حوالي 4 حبات الى 5 حبات تاع زروديه. اختاروا زروديه نوعيه مليحه اللي تكون حلوه، راهي كاينه بزاف هذا الوقت باش تعطي لكم بنه بزاف شابه لاصوب تاعكم. نضيف ثاني 5 حبات كبار تاع بطاطا كما راكم تشوفوا. سنينات تاع الثوم نضيفوا حوالي راس. هنا الدجاج ماشي لازم، هذا الدجاج انا درتو باش من بعد نديرو في الكيش، باسكو دوك نحط لكم الوصفه اللي مورا هذه غدوه ان شاء الله نحط لكم. درت الكيش بولي تسمى، درت هذاك الدجاج طاب مع لاصوب، سينو انا مضاري نديرها بلا دجاج وتجي بزاف بنينه. وما تنساوش التوابل، ديروا ملح وفلفل كحل، نخلوهم يتقلاو ومن بعد ندير عليهم الماء سخون ونخلي الخضره تاعي الطيب. نحي هذاك الدجاج بتجيه ونجي نطحن الخضره تاعي كما راكم تشوفوا بالميكسور. نضيف عليها كميه تاع فخوماج طاري ولا حبات ولا طحنوها مليح. انا نبغي هذا القوام في لاصوب، ما تكونش ثقيله وماشي اميها، تجي بزاف بنينه. ان شاء الله جربوها وتعجبكم. كما قلت لكم ماشي لازم الدجاج، هذاك الدجاج درتو باسكو كما قدمت معها الكيش. راح نحط لكم الوصفه تاعو غدوه ان شاء الله في الوصفه في الفيديو القادم. هذه وصفتنا اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش اشتركوا بالقناه وخلوا لي تعليقاتكم.